You used to call me on my cell phone, late night when you need my love. Hey guys, so رح ابدا بال primer اللي هو ال Angel Veil من NYX ورح احطه على كل وجهي. Next رح اخد هيدا ال Dermacol concealer بس لغطي كل ال areas اللي بحس فيهم discoloration او اي شي، مثل تحت عيني، فوق الجفن، فوق تمي شوي، وعلى خدودي نكزة، بس هيك لحتى يكون ال complexion شوي flawless. حمشط حواجبي really quickly وانتقل لل foundation اللي هو powder foundation من NYX، وب big fluffy brush من Morphe اللي هي very cheap ححطه على كل وجهي. Next رح اخد هيدا ال contour kit من NYX وبس اخد ال highlight banana shade بس لحتى ثبت ال concealer. من بعدها I'm gonna bronze up my face بال Bourjois bronzer. كمان I'm using a Morphe brush، كمان كتير cheap، وهيك كل brushes من Morphe cheap. حاستعمل هيدا ال blush من NYX على خدودي and then حاستعمل هيدا ال highlighter من NYX. حاستعمل NYX Love in Paris palette واستعمل peachy shade حطه على كل الجفن المتحرك، هيك لون كتير ناعم وكتير خفيف، ما بيكون كتير ظاهر for school، for everyday. حتى حطه من تحت شوي. بعدين رح اعمل highlight لزاوية العين وتحت الحاجب really quickly باللون الفاتح. اخد اللون البني الغامق على اسود شوي بس لحدد فوق رموشي، و then mascara. ال mascara حاستعملها هي من L'Oréal، حكتر كتير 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 منها بس لحتى نفتح عيوننا شوي من فوق ومن تحت. حاخد هذا القلم الابيض وحطه بالزاوية بس من الزاوية الجوانية، واخد القلم الاسود من NYX وحطه بالزاوية البرانية بس لنعطي هيك شوية سحبة للعين. حاستعمل هذا ال ColourPop highlighter وحط بس هيك شوية لمعة بنص الجفن بس لحتى نضوي شوي. و next for lipstick حاستعمل Trap lipstick من ColourPop وزيد فوقها شوي لون احمر من NYX. كتير في NYX products بهالفيديو لا شعوريا، بس انا لانه اكتر drugstore brand بحبها هي NYX. هيدا ال finish look اذا حابين تخلوه هيك فيكن، بس انا حبيت زيد شوية رموش، حستعمل هيدا ال Andrea lashes وحدة وحدة، وحاستعمل ال size اللي هو شورت فما بيبين ابدا، وحزيدهم على الطرف البراني من العين بس لحتى هيك شوي قوي ال look نكزة، بس لانه انا بحب هيك اكثر. That's it you guys، بتمنى يكون عجبكم هيدا ال look. فيكم تحطوه every day for school، ما بعرف شو كنت عم بعمل هون by the way، for school, everyday, work, uni, anything you want. Hope you enjoyed. Bye bye guys, love you. Bye.